بابا بابا خلود، من البرد هذايا. Yup, it's frigid. هذا اختصار للفريجيدير. شفت كيفاش طلعت خلود؟ ليه؟ Frigid معناها سقنطري. باهي، تراه ماك عامل روحها معلم نتاع anglais. اش معناها le froid est citron؟ تراه طلعها تراه. بال anglais نقولوا it's bitter cold. اي كي انت مهفه في l'anglais وتفهم لها، نحبك تعاوني نحكي على الطقس الامريكي اللي حكيت لك عليه المرة اللي فاتت، تفكرها بنت سميث؟ ما نحبش juste نقولها it's cold، نحب نبهرها يولي عينيها برشا قلوب ونعبر لها كيما نعبر بالتونسي. Okay، انت قول لي شنو تحب تقول وين نقول لك كيفاش هما يقولوا. باهي خلود، كيفاش نقولها قلصت بالبرد؟ راه قول لي. I'm freezing. والله هذه سهلة مش صعيبه. باهي، كيفاش نقولها راهي متزيلف قرسان؟ نجم تقول I'm feeling chilly. باهي، كيفاش نقولوا برد يجمد العظام؟ كيفاش؟ قول لي. Whoa, it's bone chilling. اسمع سيدي الامريكان، اطلع عندهم مرادف هما الحكايات هذوما، بربي يقولوا سواء ما عادش نحس بهم يا اخي. Yup, I can't feel my fingers. باهي، وكيفاش نقولها راهو الجمعة اللي فاتت تعديت جمعه كاسحه على الاخر وتعكش بالبرد؟ Last week we experienced a week of paralyzing cold. فوتوا خلود موضوع البرد، نتعداو المطر. كيفاش نحكي عليها بخلاف it's raining و it's rainy today؟ إذا تحب تقول المطر تبخنس هي it's drizzling or it's sprinkling، وإذا كان تحب تقول المطر تنكت تنجم تقول it's spitting. استنى استنى يا اخي، spitting مش معناها يبزق حاشاكم؟ أي، أما هوني نستعملوها metaphorically. لا اله الا الله، هاي برا كمل. المطر تطشطشين، there are some light showers. تسخيل ما فهمش anglais يا خلود يا اخي، ما كنا نعرفوا اللي shower معناها دوش. أعوذ بالله يا ولدي، افهم افهم، الدوش شنو يعمل؟ ما يطش، donc نفس الحكاية هوني زايدة. كلام جميل ومعقول. تو باهي، ايش معناها مطر تصب التبروري؟ ترى قل لي. Bon, dans ce cas تنجم تقول it's hailing. Hail هو التبروري. كي تبدا تصب بالقوي ولا ماكله بعضها بالمطر تنجم تقول it's pouring ولا it's pouring down ولا it's raining cats and dogs. شنو هذه تصب قطاطس وكلاب؟ Apparemment انت طلعت لك السخانه والطقس عامل فيك. ليه، هيك an idiomatic expression، معناها تعبير مجازي بلغتنا. كيما احنا نقولوا المطر تصب خيطين من السماء، هما يقولوا it's raining buckets والا it's sheeting down. ورد بالك لهنايا، sheeting، long e، sheeting. كي تحب تقول صبت امطار غزيرة وما نجمش نرقد في جره البرق والرعد، نجم تقول there was torrential rain and I couldn't sleep due to the lightning and thunder. وبالطبيعه كان ما عندكش زهر وكان فما سحابه متعدية اللي هي a sudden cloud burst and you got caught in the rain وتشديت في المطر، فاكيد راك تنفخت. وهنيه باش تعبر على حالتك تنجم تقول the rain drenched my clothes, I'm soaking wet or I'm soaked to the bone. تعرف من الاخر باش نعمل؟ لازم نسجل فيديو ونجبد كراسة وستيل ونقيد اللي حكيناه الكل باش ما ننساهمش. وانتي زاده ما تنساش باش تسيفي الفيديو وتكتب لي اكثر expressions عجبوك، ومنا للفيديو الجاية bundle up and stay warm. Wait wait، شنو هي bundle up هذيا؟ زعما اش معناه؟ Comment down below.